السلام les amis، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم ان شاء الله غادي نفتحوا la deuxième commande من Chicpoint. وصلتني مازال مسدوده، مازال ما عارفاش كاع شنو كاين. واحد الحاجة اللي غنقولها لكم قبل ما نبداو زعما نشوفوا les articles وداكشي، انا دابا يلاه خرجت باش خديت la commande. كاينين البنات كيسولوني واش la commande كتوصل حتى للدار. انا شخصيا هذه دابا la deuxième commande وما كتوصلنيش حتى للدار وكدوز من نفس المراحل. فهما كيعيطوا ليا في التليفون وكيقولوا لي فين نقدروا نجيو عندك، عطينا شي معلمه، شي بلاصة قريبه لك اللي نقدروا ما نتلفوش فيها، نجيو باش نعطيوك واحد la commande ديالك. كنقول لهم اوك، في هذه الحومه هذه اللي هنايا مثلا، حومتي هذه هنايا، هذه اختي اكرام، المهم ساكنة في هذه الحومه اللي هنايا، وكنقول لهم اجيو عندي la fac، الجامعة اللي هي هذه هي la fac. كندير معاهم مثلا هذه البلاصة ايوا صافي، وكيجي السيد هنايا بالطوموبيل ديالو. الطوموبيل مكتوبة فيها امانه جوج ديال المرات، المرة الاولى والمرة الثانية كتجيني من امانه. صافي، وكيجي كيعطيك تسني واحد الورقه، كيطلب لك la carte nationale اول حاجة وكيعطيك تسني واحد الورقة وصافي كتاخدي la commande ديالك كيما دابا انا خديتها. والسؤال الاخر هو واش les prix بالدرهم؟ اكيد راه les prix كاينين بالدرهم. كتدخلوا للحساب، شوفوا معايا هنايا، كتجي كتدخلوا l'application اللي هي Chicpoint، كتمشيو الا كنتو دايرين بالعربية راه حساب، كنتو دايرين بالفرنسيه compte. صافي كتدخلي لهذيك البلاصة وكتجي البلاصة اللي كيعطوك تبدلي فيها الدولة وكديري Maroc، automatiquement كيتبدلوا لكم les prix للدرهم. ثالث سؤال هو الناس كيقولوا لي كتكذبي وما كاينش اي ما كاين كاع حتى شي حاجة دايرة 3 دراهم. فانا عاوتاني غندخل l'application كما كتشوفوا معايا هنايا، كتدخلي l'application وكتمشي لداكشي عروض فلاش، هما مسمينهم عروض فلاش كما كتشوفوا معايا هنايا، وكيخرجوا لكم هذاك الشيء ديال 3 دراهم. يلا المهم خليكم معايا، وصلوا الدار و كدير لي اكرام ستوريات. نخليكم انستغرام ديال اختي هنايا. دابا عجبتيني. اشنو دابا عجبتيني؟ غنخلي لهم انستغرام ديال اكرام، غنخليو انستغرام ديال اكرام هنايا وانستغرام ديالي هنايا، ويلا نشوف الدار. المهم البنات غنبداو بهذا. اول حاجة هو هذا الشبشوب. شوف هذا هو اللي كنت قلت لكم ماشي اختياري، وهذا ديال اختي اخرى ماشي هذه اكرام ما كتلبسش هذا الشيء. غادي نلبسوها الى عليك. ومهم دايرة صراحة vraiment والله الا la qualité ديالو مزيانه. داكشي اللي كيقولوا الناس على الكولا وهذا انا ما بانش ليا شي كولا. شوفوا البنات هانتوما مفيني مزيان عادي voilà. وبالنسبة لهذا الشعر ديالو رطب بزاف وزوين، ماشي زعما هانتوما واعر طيب، ولكن لداخل ما فيهش هذا الشعر. كاين الشعر غير هنايا من اللور. Le deuxième article هي السبادرين. غتلاحظوا باني كثرت في السبادرينات والصبابات وداكشي، حيتاش فاش جربت الموقع لقيت بان les espadrilles وداكشي كيطلع واعر. وقع واحد المشكل في هاد la commande، سبادرين واعرة بزاف بزاف. شوفوا ما كاين لا كولا لا داكشي اللي كيبقاو يقولوا لا كولا لا هادي. انا بالنسبة ليا la qualité ديالهم واعرة واعرة واعرة، وزيد الثمن ناقص. اوكي بالنسبة لهذه وقع فيها واحد المشكل، طلبت 38 وصلتني 37، ولا انا غلطه في الموقع. دابا غندخل التليفون وغنشوف ورد عليكم. غنخليكم screen. انا خديت هنايا المقاس 38 وهما صيفطوا ليا 37، donc الغلط ديالهم اكرام ماشي الغلط ديالي. المهم هاد السبادرين هادي كانت خداتها اختي اكرام، ودابا طالع لها الدم. او ايش انتي كتلبسي 37، كنلبس 37 جات قدي. شكرا جاب لي الله سبادرين. المهم كما قلت لكم هنايا وقع واحد الغلط، انا عاود نصيفطو ما عندنا ما نديرو الغلط ديالهم. من قبيلة وهي كتغوت عليا كتقول لي لا انا قلت لك ديري لي 38 وانت درتي 37، وانا كنت متاكدة اني في هادشي كان 37. والله لا 37، ولكن جاتني شوية مزيره، ولو انا كنلبس 37 وجاتني شوية مزيره حيت واقيلا غليوضه سبادرين دبيبيزه داكشي باش الله يعطي المهم العذاب. وكيجيو معاها المهم باش اللي بغات تاخذ فيكم هاد السبادرين ولا بحالها تاخذ نمره كبر منها. وكيجيو معاهم هاد السيور هادو في الزرق. صراحة سبادرين واعرة واعرة. لا ما تقولي لك واعره، صافي خايبة خايبة والله الا. وهي la qualité ديالها زوينه، المشكل اللي فيها هو وصلنا النمره علاش ما حنا ما نعيبوش على السبادرين. السبادرين واعرة فنه، la qualité ديالها كلشي ديالها واعر، المشكل اللي فيها وصلتنا صغيره. كندير المرة. OK، غندوزو la troisième article. مشات فيها حسنه مسكينه. غتكون هاد السبادرين هادي ديال واحد البنت طلبتني اني ندوز لها la commande. واو قداش كبير! لا هادو راه حماق والله. المهم سبادرين حتى هي زوينة وواعره، ولكن صيفطين هاكي قيسيها يكرا. Oui، عطيني في اخرى. ولكن ما عرفتش هاد الخطرة صيفطوا لينا نماري كبر، ما عرفتش علاش. تسطى هاد الموقع تسطى. شوفي. قياس كبيره. حيدي الله يلا. ولا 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 ولا، استغفر الله، كتلبس 38 البنت. انا صراحة الله والله الا فاش درت les commandes في الاول النمرة نفسها وصلتني. دابا هذه درنا 38 وصلت كبيره، هذه درنا 38 وصلت صغيره. بالنسبة la qualité شي حاجة واعره، بالنسبة للمقاسات تسطاو، حماقوا هذا الموقع هذا تفروح. المهم سبادرين زوينة بزاف، la qualité ديالها زوينه، cute وداك الشيء. شوفوا السيور ديالها كي كيجيو. هذا سبادرين وحده اخرى. واو سبادرين غزاله ولكن واعره. شوفوا من هنايا كتجي هنايا مدوره. شوفوا البنات، واعرة من الداخل، زوينة بزاف، كتجي بحال هكا. المهم كي جاونا في les سبادرين كاملين ديال هاد المره، حتى حاجة ما جات هي هذيك في النمره، من غير هاد الشبشوب، من غير هذا فقط هو اللي جا قياس. خدينا 37 وجا 37، الباقي جاو النماري شوية مخربقين. وهادو البوديات ديال 3 دراهم. بالنسبة للبنات تيقولوا لي كتكذبي وما كاينينش كاع ب 3 دراهم، فها هما. ماشي ديما. ماشي ديما. وبالنسبة لهادشي ديال 3 دراهم راه ماشي ديما كيكون نفس الحاجة كل خطره. وشنو هذا انت يا اكرام اللي اختاريتيه؟ شوفوا هذا ب 3 دراهم البنات، واعر. راه déjà انا كنت خديتهم ووريتهم لكم هنا في la chaîne. خدينا هاد اللون الصفر هاكا اختي بوديك، هذا هو اللي جاك. وخدينا هاد اللون الكافي، voilà حتى هذا واعر بزاف. المهم بالنسبة la qualité ديالهم وداك الشيء راه كنت déjà شاركتها معكم، واعرين واعرين واعرين. بالنسبة لهادو خديتهم ديال ال sport باش نبقى نتريني. باش نبقى نتريني زعما انا وياك. او انا تكنش كتصحابني باللي توب. المهم خديت مقاس كبير، هادو كيجيو بحال هكا، غنخليكم التصويره ديالهم تما. بالنسبة للثوب ديالهم ثوب قطن زوين. هادي حتى هي لل sport خديتها، انا راه خديت taille كبيره. voilà كما كتشوفوا فيها هاد السميطات هادو هنايا. دابا نحط الثمن هنايا كامل، les prix غنحطهم لكم، السماطي ديالهم وداكشي. خديت انا taille كبيره. شنو خديت؟ انا كنلبس ال M، وبالنسبة لهادشي خديت فيه ال XL كما شفتوا. بالنسبة لهادو بعض الملابس الداخليه، غادي نشوف غير الثوب ديالهم واش قطان واش هذا. و مسكينه حسنه. لا مالو شفتو؟ لا واعر، لا الثوب ديالهم قطني وزوين بزاف، donc شي حاجة رائعة جدا. شنو هذا؟ هذا هو داك ديال 3 دراهم، غيجي قدها بالضبط. 0 درهم. لا، ب3 دراهم، ديال 0 درهم كاع ما خديتهم هاد المره. المهم هذا سريويل خديته ب3 دراهم لواحد البنوته عندنا في الدار. ويتي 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 شتي زوين بزاف، عجبني. المهم وخدينا بعض les accessoires بحال هكا، بحال هادي. المهم غادي نبدا، هادي واقيلا ساعه. حاولي. كتجي هكا، اوبلا، صراحة كما كتبان في التصويره. وهذه واحد السلسلة ما بغيتش نحلها، المهم مزيانه كتبان. اختاريت. هادو ديال الاكرام. ما عندي زهر، دايما غادي يكونوا غيكونوا صغار ولا مصديين. صافي. المهم غير هاد les bijoux بحال هكا صراحة كيبانوا زويونين. هاد les bijoux كيبانو زوينين، تحليهم في. المهم هادشي اللي خدينا كاين صراحة كلشي، انا كلشي عجبني، غير هو المشكل اللي كاين زعما علاش هذاك المشكل في المقاسات. بالنسبة لل commande الاولى ديالي سبادرينات، انا دابا كنلبسهم، كنلبس 37، كناخذ 37 وكتجي قدي. علاش دابا وقع هادشي؟ الله اعلم، واش كثر عليهم داكشي، مبقاوش كيضبطوا امورهم، واش الله اعلم. Donc هادشي اللي كاين. بالنسبة للحوايج حاولوا انكم تاخذوا مقاسات كبر منكم. بالنسبة للسبادرينات غير حاولوا انكم مثلا هاد السبادرينات تيكونوا مدورين، حاولوا انكم تاخذوا النمرة كبر من النمرة ديالكم. وبالنسبة للسبادرينات العاديين حاولوا انكم تاخذوا النمرة ديالكم. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. نشوفكم فيديو جديد، تهلاو براسكم بزاف بزاف. وما عمرني ننسى هاد الكيا. كيا راه كيا وزدتي لي نتيا. Bye bye، تهلاو براسكم، bye.